Salam alaikum, bonsoir tout le monde. Je vais traiter avec vous en cette vidéo la fiche pédagogique de conjugaison كنسميوها بالعربية جدادة ديال conjugaison. Donc, comme d'habitude, la fiche pédagogique se constitue d'un plusieurs nombres des étapes. Donc, sur la fiche de conjugaison, il y a 4 étapes qu'on doit respecter. Donc, أنا في هاد la fiche هادي j'ai partagé la fiche هادي en 3 axes. Les étapes, les activités de l'enseignant et des apprenants, ou les activités d'apprentissage. وفي troisième axe عندنا الموyen didactique وسائل ديداكتيكية. Donc عندي في la première étape أول étape كنبدا بها c'est l'observation أولا تقدروا تلقاو في d'autres fiches اللي ديال كيحطوهم plusieurs enseignants أولا اللي كيبحثوا في هذا السيجي هذا. دونك كتلقى عندهم كاين اللي كيكتب situation support، كاين اللي كيكتب observation اكسيتيرا. الوغ اي حاجه كتبتوها في هاد الجوج هادو صحاحين جوج بيهم. دونك اللي مهم في هاد ليطاب هادي شنو كنديرو؟ قلنا في هاد ليطاب هادي كنديرو انا كتبت لكم amener les élèves à observer les exemples. دونك انا مثلا في هاد لافيش بيداغوجيك جي شوازي دو travailler sur les groupes، les 3 groupes. عندي في لو فيرب عندي بروميي جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. دونك هذا هو السيجي ديال هاد لافيش هذا لافيش بيداغوجيك. دونك كما كنقول ديما ان لافيش بيداغوجيك de conjugaison reste la même. Donc le contenu qui se change. دونك انا نختار هاد لي 3 جروب. يعني اي حاجه في لا كونجيغيزون كتبازا على لي ميم زيتاب. دونك لو كونتوني هو اللي كيتبدل. بالنسبه قلنا لا بروميير ايطاب عندنا لوبسيرفاسيون او لا سيتياسيون سيبور. يعني هو داكشي اللي كيتبازا عليه لي زيليف باش كنخرجوا لا سيتياسيون ايتيديي. دونك انا هنايا مثلا كنعطي ان تكست وكنعطي دي زيكزامبل دي فراز اكسيتيرا. انا هنا j'ai choisi de travailler sur trois phrases هنايا. Donc amener les élèves à observer les exemples. Les exemples que j'ai choisis, on a trois phrases. La première phrase, les amis jouent à la corde. Donc deuxième phrase, mes frères finissent leurs travaux. Troisième phrase, Sarah et Lubna apprennent que l'entrée au zoo est payante. Donc, j'ai choisi 3 phrases, chaque phrase contenant un verbe. Donc, je travaille sur la conjugaison, les 3 groupes des verbes. Donc, في chaque phrase خديت un verbe. Donc, le verbe يعني ضروري خصو يكون عندي 3 verbes اللي يعني كل verbe appartient à un groupe. مثلا le premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe. Donc انا بالنسبه la première phrase كنهضر على درت le verbe jouer joue. deuxième phrase هضرت على le verbe finir. troisième phrase هضرت على le verbe apprendre. donc هادو هما لي verbe اللي غنخدمو عليهم. هادو دونك يعني لي زيليف اش غيديروا؟ غيقراو هاد لي فراز هادو هاد لي زيكزامبل عندنا ويلاحظوا مزيان لوبسيرفاسيون لي طاب لوبسيرفاسيون. دونك في التروازيام اكس درت انا لي مويان ديداكتيك، يعني الوسائل اللي غنخدمو بهم في هاد الحاله هادي. سوا غنكتب هاد لي زيكزامبل غنكتبهم في الطابلو، يعني غنخدموها في الطابلو، هذا مويان ديداكتيك. اولا اذا كنت غنخدم في لو ليفر د ليليف غندير الليفر اكسيتيرا. دونك هادي لا بروميير ايطاب. بالنسبه للدوزيام ايطاب سي ليطاب دو ديكوفير. يعني هنا ديكوفير اي كومبريهنسيون. هنايا في هاد ليطاب هادي غيكتشفوا هاد لي زابرونون غيكتشفوا لا سيتياسيون كون فا ايتيديي الدايره اللي غنخدمو عليها ابارتير منياش ابارتير دي زيكزامبل كنا ديجا تريتي اون بروميير ايطاب. دونك غيكتشفوا قلنا لا سيتياسيون ابارتير ديال هادوك لي 3 فراز اللي عطيتهم في لا بروميير ايطاب، هادو اللي غنتبازاو عليهم. دونك في هاد ليطاب هادي les apprenants soulignent tous les verbes en indiquant l'infinitif. يعني شنو هنايا؟ يعني l'enseignant demande aux élèves de souligner les verbes اللي عندي انا في هادوك لي 3 فراز en indiquant l'infinitif. دونك انا les verbes اللي عندي تما sont conjugués.
دونك انا بغيت l'infinitif ديالو مثلا par exemple joue في la première phrase عندنا les amis jouent à la corde le verbe jouer انا بغيتو في l'infinitif دونك ما يقولوش يجو يقول يجو l'infinitif ديالو هو jouer deuxième phrase عندي le verbe finir donc انا عندي في la phrase عندي finisse c'est-à-dire le verbe est déjà conjugué donc انا بغيت l'infinitif ديالو donc les apprenants doivent dire que finir c'est l'infinitif de finisse بالنسبة troisième phrase عندي le verbe اللي كاين اللي يسوليني عليه هو verbe apprendre و l'infinitif ديالو apprendre donc هادو les trois verbes donc قلنا les apprenants soulignent tous les verbes en indiquant l'infinitif donc غيسطروا على les verbes اللي كاين تما وغيقولوا l'infinitif ديالهم joue jouer finisse finir apprendre apprendre donc هادي اول activité غيديروها موراها il distingue ceux qui se terminent par er à l'infinitif donc انا عندي هاد لي فيرب اللي اختاريتهم علاش قلت لهم يعطيوهم لي الانديكاسيون ديالهم يعطيوها لي في الانفينيتيف علاش باش كنعرف حيت ابارتير دو الانفينيتيف نقدر نخرج انا عندي باش غنخرج هاد السيتياسيون اللي كنخدم عليها انا باش نعرف واش برومي جروب ولا دوزيام جروب ولا تروازيام جروب ضروري خصني يكون عندي لي فيرب à l'infinitif دونك هذه القاعده كتوازى على l'infinitif des verbes دونك هذه قلنا اول اكتيفيتي الاكتيفيتي الثانيه قلنا il distingue يعني les apprenants distinguent ceux qui se terminent par er يعني كيختاروا les verbes ساعه كيصنفوا les verbes اللي كيتسالاو par er في l'infinitif ديالهم كيتسالاو par er انا مثلا انا هنايا بالنسبه لهاد اللي طروا فراز عندي هنايا les verbes qui se terminent par er في l'infinitif ديالو se terminent par er هو le verbe jouer donc غندير انا jouer troisième activité moi داكشي شنو غيديروا il découvre les particularités du verbe finir donc دابا لقينا قبل من لقينا er le verbe jouer هو qui se termine par er في ليطاب الثالثه شنو غيدير يعني باقي فحال الدوزيام ايطاب ديال الديكوفير يعني لاكتيفيتي الثالثه شنو غيدير غنمشيو لا دوزيام فراز خرجنا فيرب فينير دونك كيشوفوا البارتيكولاريتي ديالو يعني فاش كيختلف على لي زوطخ فيرب دونك باغ اكزومبل نو فينيسون دونك فاش كيختلف لي تروا بيرسون دو بلوريال نو فينيسون vous finissez il finissent دونك كيلاحظوا هاد البارتيكولاريتي ديال الفيرب فينير صافي هنايا لقينا فيرب فينير دابا خصنا نخرجوا القاعده ديالنا دونك لا كلاسيفي انا كتبت تما كلاسيفي لي فيرب اون 3 جروب دونك هنايا غنديروا لا كلاسيفيكاسيون ديال لي فيرب نهضروا على بروميي جروب دوزيام جروب تروازيام جروب اون سو بازون سير لي كونسين اللي خدمناهم في هاد لي زاكتيفيتي اللي قبل من هادي دونك قلنا القاعده اللي غنخرجوا ليها هي هادي لي فيرب كي برين او ار à l'infinitif forment le premier groupe كتقول لهم ان لي فيرب كي سو تيرمين ولا كي برين او ار à l'infinitif كي سو تيرمين par او ار à l'infinitif عندنا هذاك هو لو بروميي جروب sauf aller sauf verbe aller donc le verbe aller هو بوحدو اللي كيتسالى ميم il se termine par er واخا كيتسالى ب er في l'infinitif ديالو كيتسالى ب er ما كي n'appartient pas au premier groupe ما كينتميش للبروميي جروب دونك هذه القاعده الاولى اللي غياخذوها les verbes qui prennent ou qui se terminent par er عندي font le premier groupe sauf aller من غير le verbe aller le verbe aller ما كينتميش للبروميي جروب دونك هذه بالنسبه للقاعده الاولى اللي دابا عرفناها وما عرف البروميي جروب شنو فيه دابا غنمشيو للدوزيام جروب les verbes qui prennent ir بحال finir donc les verbes qui prennent ou qui se terminent par ir et se conjuguent comme finir علاش دونك انا هنا شنو كنقول ان لي فيرب كي برين اي ار في الانفينيتي ديالو في الاخر عنده اي ار راه هاد لي فيرب هادو فورم دوزيام جروب ولكن ماشي هاد لي فيرب كاي فيرب فيه اي ار في الاخر راه كيفورم دوزيام جروب كاينه لي فيرب فيهم اي ار ولكن كينتميو ابارتيان او تروازيام جروب دونك هادشي خصنا نعرفو شكون هادو اللي كينتميو للدوزيام جروب دونك هنا كتسمى اي سو كونجوغ كوم فينير اللي كيتكونجيغاو بحال فينير فاش في البريزون في تروا بيرسون دي بلوريال يعني شنو مثلا انا
اي فيرب فيه اي ار كينتمي اي ار كينتمي بي ار. وشنو عندي مثلا نقول نو بحال فيني كنهضروا نو فينيسون مثلا اللي كينتميو يسون يسي بحال فينيسون فينيسي فينيس. دونك هادو لي فيرب اللي كيتكونجيغاو بحال فينير هادو في نو و فو يل هادو appartient هاد لي فيرب هادو appartient au deuxième groupe. دونك هادي القاعده الثانيه كنقولوا لي فيرب qui prennent ir يعني à l'infinitif et se conjuguent comme le verbe finir au présent. في البريزون ماشي نصرف verbe finir ويكون شي verbe كيتصرف بحالو في الفيتيو ولا في الباسي ونقول راه هذا كينتمي للدوزيام جروب. نو الكونجيغيزون ديال هذاك لو فيرب تكون في البريزون بحال لو فيرب finir. Et aux trois personnes du pluriel. كنهضروا على بحال الفيرب finir فاياش في trois personnes du pluriel بحال nous, vous, il. Donc هاد لي فيرب هادو forment le deuxième groupe. بقى لنا troisième groupe يعني دونك هنايا كنقولوا tous les autres verbes forment troisième groupe. يعني les verbes اللي qui ne se terminent pas par er ما كيصراوش er l'infinitif ديالو من غير كنهضر على aller قلنا. ou les verbes qui se terminent les verbes qui ne prennent pas ir في l'infinitif ديالو ما كيتكونجيغيزاو بحال ما كيكونش لا كونجيغيزون ديالهم بحال verbe finir. دونك هادو appartient au troisième groupe. دونك هذه القاعده الثالثه اللي كنستخلصوها من هاد التروا زيكزامبل هنايا اللي عندنا. اذا هكا كيكونوا لي زابرونون يعني كونستيتيو ولا فورم عندي واحد القاعده اللي كنهضروا عليها واحد السيتياسيون اللي كنهضروا عليها هنايا. كنهضروا على هنايا في هاد السيتياسيون عرفوا لي تروا جروب اللي عندنا بروميي جروب دوزيام جروب تروازيام جروب. دونك شنو غيحتاجوا مور داكشي l'apprenant propose des verbes et spécifie leur groupe. يعني l'enseignant demande aux élèves de proposer des verbes et spécifier leur groupe. دونك هنايا مثلا انا نختار دي زابرونون غيختاروا مثلا فيرب مثلا ايدي اولا كورير اولا اي فيرب ويقولوا لي جروب ديالو باش كيتاكد لونسيون كيتاكد واش فهموا القاعده ولا لا. هادي لا دوزيام ايطاب. تروازيام ايطاب ابليكاسيون. دونك هنايا دابا صافي خدينا قاعده لي زابرونون خداو واحد القاعده واحد الريغل خداوها. دونك شنو خصهم يديروا لابليكاسيون ديالهم باش تما كيزيدوا يعني يتاكدوا من داك لا ريغل اللي خداوها كيزيدوا يفهموها. دونك في هاد ليطاب هادي كتبكم citer des verbes et définir le groupe auquel appartient. يعني مثلا l'enseignant écrit اولا choisit certain nombre des verbes. مثلا par exemple انا كتبت لكم تما parler venir prendre aller écouter blanchir etc. دونك يختار هاد لي فيرب هادو. مثلا انا اخترت هنايا هادو نقدر يعني نختار مثلا 5 فيرب 6 فيرب اكسيتيرا شحال ما بغيتو. et l'enseignant demande aux élèves de définir le groupe auquel appartient يعني en se basant sur la règle constituée في l'étape précédente. donc انا عندي la règle خديناها في l'étape précédente. donc les apprenants se basent sur cette règle وكيديروا لنا لابليكاسيون ديالهم على هاد لي فيرب هادي. مثلا انا كتبت لكم بارلي مثلا هذا لابرونون شنو خصو يدير يقول بارلي سو تيرمين بار كوا بار يعني بارلي راهي في الانفينيتيف دونك سو تيرمين بار او ار الوغ يعني من غير هي بارلي ماشي هي الي. دونك الوغ هادي ابارتيان او بروميي جروب. هادي مثلا نفس الطريقه فونير بروندر الي ايكوتي بلونشير. هادي لاكتيفيتي اللي غيديروها ديك الساعه ملي غيديروا هادشي هادو دي فيرب عطاهم لونسينيون. دابا شنو لونسينيون دوموند aux élèves de trouver un verbe et dire à quel groupe il appartient. يعني لابرونون هو اللي غيشوازي ان فيرب ولا يختار واحد لو فيرب من عنده وغيقول لنا لو جروب اللي كينتمي ليه. يحاول لونسينيون يحاول يخلي لي زابرونون دو شوازير مثلا 3 فيرب. Premier verbe appartient au premier groupe, deuxième verbe appartient au deuxième groupe et le troisième verbe appartient au troisième groupe. باش كيتاكد راه فهموا.
Donc l'activité مور داكشي صافي انا درنا les apprenants répondent de manière correcte على هاد لي كيسيون هادو. ديك الساعة صافي غننتقلوا ديك الساعات هذا ننتقلوا للليفر ديال ليليف. دونك مثلا l'enseignant demande aux élèves de résoudre مثلا l'exercice مثلا numéro 2 في la page numéro 40 etc. يعني على حسب فين هذاك الكتاب شنو عندك فيه، الى صفحه عندك في الكتاب اللي كتخدم فيه كتقول لهم باش تاكد هذا كيكون واحد اكتيفيتي هذا ليفالياسيون، كيكون كتختار واحد ليكزارسيس، هذاك ليكزارسيس باش كدير به ليفالياسيون ديال هذا واش فهموا ولا ما فهموش. حنا في ليطاب دابليكاسيون دونك فير لي زيكزارسيس دي ليفر دو ليليف باج نيميرو مثلا 30 ولا 40 ولا اكسيتيرا. مور داكشي ديك الساعة هنايا غنديرو بروبوزي دي كوريكسيون. لونسينيون غيدير لا كوريكسيون كوليكتيف، يديروها دو فاسون كوليكتيف، يعني مثلا غيديروها في لو طابلو اون جينيرال ما يخدمش مثلا على ديال اي واحد، تيساليو لا كوريكسيون كوليكتيف. ديك الساعة غيطلب منهم باش يديرو لا كوريكسيون هما انديفيديوال، كل واحد يدير لا كوريكسيون ديالو. هذه هي ليطاب الثالثة. في ليطاب الثالثة مثلا كنخدم، قلنا انا هنايا لي مويان ديداكتيك كنهضر على مثلا نخدم الطابلو والليفر د ليليف. كاين اللي يقدر يختار، انا مثلا في دوزيام ايطاب اخترت الطابلو لي زاردواز الالواح ولي زيماج شي تصويرات على حسب هادو. بالنسبه تروازيام ايطاب قلنا اخترنا الطابلو الليفر د ليليف. نقدر نزيد اي حاجه من عندي ماشي مشكل، اي مويان ديداكتيك كتبان لي انا صالحه فالابل دونك نقدر نكتبها تما. عندي ليفالياسيون دونك لا كاتريام ايطاب هي ليفالياسيون. دونك هنايا خصني ايفاليي، يعني انا هنايا خصني على في ليطاب ليفالياسيون شنو الهدف منها كامل. الهدف منها انني كنحاول نعرف شكون هو الجروب مثلا اولا لي زابرونون اللي تمكنوا مثلا من لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس هادي، هاد لوبجيكتيف ديال هاد الكور هذا ولا هاد لا سيونس هادي. كنحاول مثلا هادو خصني ندير معاهم كونسوليداسيون، غادي ندير معاهم الدعم تاعهم. هادو ديجا يعني ديجا خداو يعني فهموا مزيان، ديجا فهموا ما عندهمش شي ان بروبليم او نيفو ديال هاد لا ريغل هادي والابليكاسيون ديالها. دونك هنايا الهدف من هاد ليطاب ديفالياسيون باش كيقسم يعني لونسينيون كيختار اولا كيعرف شكون اللي خصهم ان كونسوليداسيون اكسيتيرا. Un exemple comme ça. Apprécier les travaux des apprenants afin de repérer les cas nécessitant la correction et la consolidation. Yani, à partir de la correction, à partir des travaux des apprenants, l'étape précédente, donc, qui se base sur l'enseignant pour maintenant repérer les cas nécessitant la correction et la consolidation. Parce qu'il y a شكون هما الحالات اللي خصهم مثلا خصهم كونسوليداسيون سبيسيال، شكون اللي خصهم كونسوليداسيون جينيرال اكسيتيرا. هذه هي لا ديرنيير ايطاب، سي ليطاب دو ليفالياسيون. هنايا في مويان ديداكتيك كتقدر تستعمل اي حاجه بنفس الطريقه. نخدم معاهم مثلا لي زيكزارسيس في لو طابلو اولا نخدم معاهم في الليف اكسيتيرا. دونك كنكتب اي حاجه. هادشي اللي كاين في لافيش بيداغوجيك ديال كونجيغيزون. واي سؤال مرحبا ديروا في كومنتير تحت لا فيديو. الله يسر الامور.